بسم الله. هذا مثوم ابيض كيما البارح كيما اليوم. اهو راهم يحبوا غير مثوم الاحمر الابيض، كاع ما يحبوش الاحمر. المشكلة ماشي في الطياب واللون ديال المرقه واللون ديال الماك، المشكلة في دوك les commentaires اللي كيكتبوا لها حبيبه ديري ال drapeau ديالنا. سيمو كنبغيك وكنموت وبزاف بزاف، ولاني عييت. يلا يلا تصبح على خير. ومن الحب ما سطى، الناس كبرت وهرفت وشرفت وتلفت. وش من اللي ولات المراة ولا الراجل بعقله ولا كيهز التليفون ويدير story ويقول لك سيمو توحشتك، ولا بو عزينوض يقول لك ماريا توحشتك، ويبداو يديروا في اغاني محزنه. كتجيك واحد المراهقة متاخرة، يعني ما كتبقاش تحمل الشعور، يعني انت كبير ومازال فهمت. راجلها كيغرم عليها. انا كنت كنقول شوفي يا اختي ربي عطاها كلشي، عطاها الفلوس، قادت الفورمة، قادت الوجه، تزوجت سعودي. ايوا وصراحة تبعناها، كنا تبعنا دنيا باطمه، تبعناها يا اختي تصيفطناها. زعما تبعوني انا تصيفطوني الحال. هي قالك اذا تبعك التابعون انا لله وانا اليه راجعون. صدق الله العظيم. الا تبعك التابعون عرف راسك راه غتوقع لك شي حاجة، ولا بنادم بغى لك شي حاجة زوينة راه غادي توصلك، بغى لك شي حاجة خايبة راه غتوصلك. والله سمع من كلامهم وصيفطك للحبس. راه كما تودين تودان، كما كتبغي الناس بغي لنفسك. كنتي كتبغي الناس الشر ربي كيعطيك الشر، كنتي باغي الناس الخير ربي كيعطيك الخير. هذا هو المعنى الحقيقي ديال الانسان الجميل المحبوب. السلام عليكم. جدي كان كيقول النعاس من بعد الفجر كيطول العمر، ياك؟ اييه، والنعاس حتى للظهر كيصحح النظر. هادي زوينة. والنعاس ما بين الفجر والظهر كيجري على النحس ويجلب الزهر. وانا النيت كيقولوا عليا منحوس. هذا هو الشيطان اللي كيجيني مع 8 الصباح ملي كنفيق، تنبغي نفيق باش نوض نتحرك ندير شنو عندي، كيجي كيقول لك اودي نعس نعس للظهر راه نضر، راه عندك شوف قليل. سير اخويا تعينك. مجرد ضحك الانسان يضحك وينشط وهادي عادي، اما باش تستهزئ بانسان بحال هكا لا، شوية ناقصه. النوع ديال الناس هادو خصو الانسان يحاول يتعامل معاهم مزيان ويتهلا فيهم. السلام عليكم دكتور. دكتور مرة كيضرني راسي، مرة ما كيضرنيش، مرة كضرني كرشي، مرة ما كضرنيش، مرة كيضروني عينيا، مرة ما كيضرونيش، مرة كيضروني ودنيا، مرة ما كيضرونيش، مرة كضرني يديا، مرة ما كضرنيش. هاكي هاد الدواء، مرة تشربيه مرة ما تشربيهش. صافي من الاخر. هذا هو المشكل ديال الاطباء عندنا في المغرب، كتمشي عنده باش تعالج كيصيفطك مريض، تمشي عنده باش يعالجك ويفحصك ويقلب ويعرف المشكل منين كاين، والو. هنا في المغرب بالضبط ما تعالجش، الا مرضتي كتبقى مريض حتى كتموت. هادشي اللي راه الحلم ديالي، راه كندير نظر ملي كانت عندي 11 عام، الحلم ديالي هو نحل عيني في الصباح ونشوف مزيان. راه الناس اللي myopes غيفهموني. مشيت عند plusieurs médecins et malheureusement ما نقدرش ندير le laser حيت la cornée ديالي رقيقه بزاف. C'est très dangereux de faire une opération. كتبغي تمشي للبحر كتبغي تعوم ولا شي حاجة، الا حيدتي النظاظر تقدر تمشي في اتجاه الغلط. الصراحة والله الا عندنا مشكل مع النظاظر، الشوف راه صعيب بزاف. تبغي تمشي للحمام تحيد النظاظر، تلاقى مع واحد تتعرفو في الحمام هو كيشوفك باش تقول لي السلام وانت ما عارفوش شكون هو. هو المشكل ديال صحاب النظاظر. مشيتي للبحر، مشيتي لشي حاجة، بغات دير رياضة ولا شي حاجة، مشكلة ضروري النظاظر. النظاظر كيديروا عقده للناس، وبزاف ديال الناس تعقدوا من هاد القضية ديال النظاظر. يا نبغيك انا شكون يسالني، يا شرطي عليا وزيدي اراضي، يا كملتيني ونعيش نهاني. المراة ملي كتزوج بيك وتقول لك غنشبعك غنى غيكون هاني ما تضربش حسبه، ولكن تا هما راه كثروا طاكو سبانيني وهاد التخربيق ديال شيبسات وهاد الشيء، ما بقاوش كياكلوا المرقه مزيته باش تدهن ليهم القرجوطه ديالهم. حشومه والله الا حشومه داز. تكلم داز، تكلم قول السلام. كيف بقيتي يا ابو سعيد؟ بخير. والله ما كذبوا، قال لك في توحد مع الدراري، الا هضر مع الدري كيتخنزر وكيتوحد ومع شنو كيوقع ليه. كيهضر مع الجنس اللطيف، السيد كيولي جميل مبتسم وسعيد ما شاء الله. بغيناك تقول لنا اخر نمره كتسالي به الرقم ديال التليفون ديالك، اخر رقم تسالي به التليفون ديالك. هنايا 77. 77 يعني السبعة. كازت الفلوس اللي كاينين في السبعة. كاين السبعة. هي كاينه 25 درهم. عز عشيرك. عز 100 ريال هنايا. صافي خي شحال يلاه بصحتك. علاش ما تسويتش به؟ فين الدراري هاني؟ شوف صديق، بغيناك تقول لنا اخر رقم تسالي به التليفون ديالك. نمره ديال التليفون ديالك اخر رقم باش تسالي. 3. كاينه 3 راهي فيها 15 درهم. هز صافي يلاه بصحتك. الدرهم فيها الربح. فين اخويا غزالان؟ مزيان. شوف بغيناك تقول لنا اخر رقم باش تسالي النمرة ديال التليفون ديالك. 88. 8 كاينه معلم. شحال جاتك؟ 1000 ريال. 1000 ريال. يلاه بصحة وراحة، تحياتي. بغيناك تقول لنا اخر رقم تتسالي به النمرة ديال التليفون ديالك. 9. شحال؟ 9. كاينه معلم. الله يعطيك. شحال جاتك في 9؟ 20. صافي؟ رجوله. يلاه بصحتك العز. le geste من هذا الفيديو هذا هو انك كتفرح الناس وكتضحكهم، ماشي عاطيهم شي مبلغ كبير ديال الفلوس، ولكن المهم هو هاد ال plan هذا كيخلي الناس تفرح وتضحك. راه الانسان ملي كتجي عنده كتعطيه شي حاجة راه كيفرح بلا ما تعطيه ليه غالية ولا هادي كيفرح. صراحة انا عجبني هذا المحتوى هذا، علاش بغيت نشاركو معكم، وتانا عجبني باش ندير معكم التحدي ونشوفوا كل واحد شحال غادي يجيه في النصيب ديالو. نتوما ما كرهناش تكتبونا في commentaire تقولوا لنا النمرة ديالكم بشحال كتسالي في الرقم الاخر باش نعرفوا شحال غتجيكم ديال الفلوس. فيا قد دوك العطاشه والمنابريه والمراطبيه والروينه الكحله، وهما جابوا لنا روبوات. كي غدير تبدا تدبر على راسك، يعني 100 درهم مشات الاخوان. ناري اصدقوا يا حنا راه صنيبين، يا ما كنبغيوش نبينو صنابتنا، يا حنا رجال وكنغسلو المواعن وكنبردو في يدينا، يا راه حنا صنابين ما كنبغيوش نبينو صنابتنا، كنبغيو نبانو الرجولة. بنادم كيدوز 9 شهور في كرش امه، وهاد ختنا هادي مدوزه 9 شهور في الحبس. وراه باينة كي دايرة هاد ختنا هادي خارجه بهاد الهضرة وبهاد اللهجة وبهاد اش انا صلابين اخاوه ديالي. كتهضر معاهم دابا؟ ماتوا. عرفت ماتوا، كتهضر معاهم؟ ها؟ السيدة واش ما فاهماش شنو كتقول ولا غير هذا؟ سولت الساتي قالت لي حنا عرفناهم ماتوا، واش كتهضر معاهم؟ واش الناس ميتين وانت كتسولي واش مازال كتهضر معاهم؟ اسمع سمي يا ربي، اسمع سمي يا ربي، اسمع سمي يا ربي، اسمع سمي يا ربي، يا ربي اسمع يا ربي، يا ربي. الطيارة ومشيت حتى الحج وكطلب الله سبحانه وتعالى باش يجمع ليها الله شملها، وهما مطلقين وسبوا بعضياتهم وفسدوا بعضياتهم وخسروا الزواج وخسروا كل شيء، ومشيت حتى الحج وكطلب الله باش يجمع شملها. حنا عارفين هادشي كلشي truc وهادشي كلشي قوالب وما كاين من هاد الهضرة حتى شي حاجة. هادي وراجلها اصلا ما مطالقين ما مخاصمين ما حتى شي حاجة، اصلا مازال كيعيشوا في دار وحده ومازال عايشين مع بعضياتهم وكيخرجوا مع بعضياتهم وكيبقاو يديروا لنا هاد المقالب في يوتيوب. عارفين ريوسهم كيضحكوا على الناس، علاش بقاو دايرين هاد الهبال بحال هكا؟ راه اي واحد كيبدا يدير فيديوهات بحال هكا في الانترنت غير على قبل التفاعل وباش يطلع المحتوى وباش يدخل الفلوس، هادشي اللي كاين. اما هاد الناس راه ما مطالقين ما حتى شي حاجة. وهاد الفيديو اللي فيه هي في الحج وهو كان في الحج راه كانوا مع بعضياتهم باش يدوزوا العمرة. بنادم مشى حتى للسعودية باش يدوز العمرة وتيكذبوا على الناس في الانترنت وهادشي، يعني راه عمره باطله والله اعلم. دازت هي وياه هو اللي صايق بها ودايره story، طلعت تليفون هكا story وشي حد معاهم اللور وتمسخني على الاخوان. والله ما تفهموش اللعبة قسما بالله. الا قالوا لكم السوشيال ميديا كذوب، اقسم لكم بالله الا الكذوب ديال الكذوب ديال جد بات موت الكذوب. وحده. كتبرح على ورقة الطلاق ديال الطلاق، حطاتها هي الاولى، الاخر تيبكي علينا وانا ما بغيتش نحط ورقة الطلاق، وهي حطت ورقة الطلاق وبغيت يطلقوا ما عرفتش بيوقع، هو طلق في العمرة وهي طلقت ما عرفت فيها جريحه. نقسم لكم فمي بالله لي شنو عضي الا بحره. انا في كيليز، هي تمسخني، هي دير story وتمسخني بحره، دازت هي وياه هو اللي صايق بها ودايره story، طلعت تليفون هكا story وشي حد معاهم اللور وتمسخني على هذا على هذا الشيء هذا. راه حنا عارفين، وراه اصلا كلشي ولا تيكذب في الانترنت، راه الناس ولات كتكذب وكتحلف بالله وكتعطي لقلبها وبزاف ديال الحوايج ويحلفوا بوالديهم ويسبوا روينه غير باش يدخلوا الفلوس من الانترنت. راه هادشي راه باين، راه ولا هادشي عادي. وحتى الناس اللي باقا غالطه وباقا ما كتعرفش هاد الناس اللي كيبقاو يضحكوا عليكم في السوشيال ميديا، الناس هادو راه خصكم ما تبقاوش تتبعوهم باش غادي تعرفوا الحقيقة ديالهم ديال بصح. انا اكتشفت واحد الاكتشاف، وهذا الاكتشاف يعني صحيح، ماشي زعما ما غاديش تقولوا لي لا راه راكي غالطه. اللي مقابل الترامي ماشي هما الرجالة، هما العيالات. والله ما نكذب عليكم، والله حتى الرجالة ما عندهمش مشكل، كيشوفوا مساكن بعينيهم وصافي. العيالات اللي عندهم مشكل مع ترامي بعضياتهم، هذه عندها كبيرة، هذه عندها صغيرة، هذه مصيباها، هذه اللي ما مصيباهاش، واش عندها ديال بصح، واش عندها ديال بالعاني، عندها الخفسات، عندها طالعه، عندها نازله، عندها I swear. والله هما اللي معقدين راسهم ومعقدين بعضياتهم، الرجالة مساكن ما دايرين حتى شي حاجة. صراحة كلامها صح، الرجال راه ما كيديوهاش في هادشي، راه بالنسبة للعيالات راه هما اللي حاضين بعضياتهم، الرجال راه حاضين حوايج اخرى تابعه الدنيا، هموم الدنيا، مشاكل الدنيا وبزاف ديال الحوايج كيبقاو عندهم مع بعضياتهم، هادي باغا تقلاط، هادي ترقاق، هادي. الراجل راه والله ما على بالو، عملية تجميل كثر هادشي، الراجل راه ما كيلاحظش هادشي. راه شحال من وحده غالطه كتمشي كتبقى تخسر على راسها، راه كتخسر على راسها في الفلوس، في الاخر كيتزوج بها واحد وكيولي يفسد عليها ولا كيولي يدير بزاف ديال الحوايج حيت ما كتعجبوش وهي naturelle. الراجل راه كيشوف الحاجة المرة الاولى صافي كيتشهى، اما راه ما تبقى راه ما كيبقى باغي حتى شي حاجة. وصلتي حتى لهنا ما تنساش ديرنا like، شي commentaire زوين اللي يحفزنا، ولا عجبك المحتوى ديرنا abonner.